السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنركب في سيراتو 2010 شاشة دبل بيز 3008 ويندوز أو MP5 اللي هي قبل الأندرويد على طول. ضمان سنتين 24 شهر. شاشة ممتازة قوية، ودي وصلة الكهرباء والمالتي والفلاشة. ودي الشاشة معانا اهي. من الخلف فيها وصلة الكهرباء والصوت والمالتي، فيها وصلة صب ووصلة فيديو اوت وفيديو ان بلوتوث. شاشة قوية ممتازة مش ضعيفة. طبعا احنا هنعمل الفريم كربون اهو، عشان التابلو معمول كربون كله، فاحنا مسكنا الفريم الجديد اللي هو 9 بوصة عملناه كربون زي ما معمول في البيبان اهو وفي التابلو، عشان يبقى كله ماشي مية واحدة اهو. الانتظار والتكييف هركبهم في الفريم الجديد. نبتدي نفك الكاسيت القديم بتاع السيراتو 2010. انا معايا طقم فبر اهو بفك بيه. لازم تفك بطقم فبر علشان خاطر التابلو ما يتعورش او يعلم فيه المفك. لازم طقم فبر بلاستيك زي اللي انا معايا ده وتطلع بيه. وتخلي بالك عشان الهوايات ديت ما بتستحملش، ممكن تتكسر منك وانت بتطلع اهو. شوف ما جاتش معايا بالمعلقة، بجيب واحدة واحدة كده لغاية ما اسايسها لغاية ما اطلعها. يعني هي اساسا مكسورة. عيب السيراتو 2010 في موضوع الهوايات ده. تطلع الهواية بالعافية وتركبها بسهولة خالص. وطبعا لازم نفكها لان وراها مسامير اهي كده. احنا فكينا الهوايتين. هنبتدي بقى نطلع الكاسيت بعد ما فكينا الهوايات. نفك بقى الاربع مسامير، في مسمارين من الجنب ده ومسمارين من الجنب ده. هنفك الاربع مسامير اللي هما تحت الهوايات. بعد كده نبتدي نطلع الكاسيت القديم بالتكييف بالانتظار اهو. فكينا الجنب اللي هناك، فك الجنب التاني اهو. مفيش مسامير، هما 3 مسامير بس اللي مربوطين. نبتدي بقى نطلع الكاسيت. هنركب الشاشة 3008. نفك الانتظار ونفك وصلات الكاسيت اهو، ونفك وصلاته فيها 3 فيش كهرباء وصوت ومالتي. وبعد كده نفك اخر حاجة من تحت وحدة التكييف، نفك الفيش بتاعتها عشان نطلع بالجهاز كله بالتكييف بالانتظار بره اهو. فكنا كل حاجة، ادي الفيش قدامكم كله اتفك. الكاسيت 3 فيش. الانتظار طبعا هناخده ونحطه في الفريم الجديد، والتكييف هناخده ونحطه في الفريم الجديد. والمكان بتاع الشاشة طبعا هنركب الشاشة 9 بوصة. وده الشكل بعد ما قفلنا الفريم بالتكييف بالانتظار. طبعا في حاجات بتتظبط بس انا لغاية من الفيديو
لما بتيجي تركب وحدة التكييف، ساعات الزراير بتبقى مزنقة. تخلي بالك دايما بعد ما تربط وحدة التكييف تجرب الزرار قبل ما تركب الشاشة مكانها، لان ساعات بيبقى الفريم جاي فيه زيادات كده ممكن تعكس الزرار بتاع التكييف. فانت تخلي بالك بعد ما تركب تدوس على كل الزراير بتاعة التكييف تشوفها شغالة ولا لا، في حاجة معاكسة، في حاجة بتعلق بتجيب قطر وتاكل سنة مكان التعليقة بتاعة الزرار المعلق ده، لان ساعات بيبقى فيه زيادة في الفريم. وزي ما قلنا اهو، فيشة على فيشة، ركبنا التلات فيشة اهم، اتنين صوت وكهرباء وواحدة مالتي اهو، فيشة على فيشة. دي احلى حاجة في الشاشات الحديثة، ان بينزل لها فيشة على فيشة العربية، مفيش اي قطعة او سلخ في اسلاك اهو. ركبنا الفيشة هنا، ودي الفيشة البيضة دي فيشة المالتي والباركينج لازم تركب طبعا اهي. الفيشة الصغيرة دي بتاعت المالتي اهي، مالتي وباركينج تمام. وادي الفلاشة طلعناها من الدرج اهو. ده احنا عملنا طبعا عملنا المالتي، وصلناه سلك عشان خاطر الفيشة ما كانتش مضاهية مظبوط بتاعة المالتي، فعملناها سلك. ودي وصلة بتيجي برضو مع الفريم، الوصلات بتيجي مع الفريم مش مع الشاشة اهي. فيشة على فيشة، حتى الاريال سوكت اهو اخره بينا اهو، لان الكاسيت بتاع الصوت الاصلي بيبقى السوكت بتاع الاريال سوكت، مش صباع سوكت. هنفك بقى فكينا الحاجات دي وركبناها اهي. الكليبسات برضك بتفكها من الكاسيت القديم وتركبها من الكاسيت الجديد عشان يثبت كويس الكاسيت. كليبسات تفكها بالشويش كده وتركبها في الجديد اهو. ده الشكل النهائي بعد ما ركبنا الكاسيت اهو. فتح على علامة الدبل بيز. هنخش جوه في الاعدادات اهو. نخش الاول نظبط المالتي الاول، الشعار اهو 6 5 5 6، ونجيب علامة السيراتو ادي علامة الكيا اهي. علمنا ونطلع برا، نقفل الكاسيت نفتح، هتلاقي علامة الكيا ظهرت قدامك اهي، كيا وكيا. بعد كده نطلع بقى ونشوف موضوع المالت بقى، نظبط الطارة بقى. يبقى احنا عملنا كده ايه، عملنا لوجو العربية مع الشاشة الجديدة. اعدادات الطارة اهي، هتدوس يعلم على طول، تدوس على الزرار علي اهو، كله بيعلم معايا اهو، لان انا طبعا ظبطه من قبل ما اعمل الفيديو عشان خاطر ماخدش وقت في الفيديو، فبعمله بسرعة اهو. كله شغال تمام اهو. المالتي كل زر اشتغلت، تعرف ان المالتي اشتغل صح او لا بمجرد انك تعلم يروح معلم على طول اهو. وده شكل الفيديو. شفت العلامة اللي ظهرت دي، حظر اثناء القيادة، هنعملها برضو اهي. شايفين العلامة دي اثناء القيادة بيخليك ما تشوفش الفيديو زي العربيات الحديثة. لا، نطلع برا، نخش على السيتنج اهو، هنجيب النظام اهو،
فرملة اليد تقفلها كشف الفرامل اهو، تقفلها خلاص، تطلع بقى تشغل الفيديو بقى يشتغل معاك براحتك، مفيش اي علامات تانية هتظهر. يبقى بنقفل كشف الفرامل، بنقفلها كده الفيديو يشتغل معاك، والمالتي واللوجو شاشة. وعملنا الفريم كربون زي الطابلوه معمول كله كربون، عملنا الفريم كربون. شاشة 3008 في كيا سيراتو، شاشة 9 بوصة، تاتش حراري، شاشة ممتازة بمعنى كلمة ممتازة. الصوت بتاعها قوي مش ضعيف. بنثبت كده برنامج اللي هو الميرور لينك، مكتوب اهو اوتو لينك، ده البرنامج اللي بيشغل الموبايل مع الشاشة. ندوس على اجري اهو. بعد كده هنمسك الموبايل، تحط كابل اليو اس بي، ولازم يكون طبعا بيرا داتا زي ما قلنا اهو. ونحط الكابل التاني في وصلة الفلاشة بتاعت الكاسيت اللي طالعة من الدرج تحط الكابل ده هنا اهو، وتديله سماح في اي والعلامة دي، وتدوس موافق. هنا بيقول لك مرة واحدة ولا على طول، تقول له طبعا موافق على طول. وادي الشاشة بتاعت الموبايل على شاشة الكاسيت اللي هي الميرور لينك. الصورة بالطول اهي، تعمل تدوير تلقائي اهو. الشاشة فتحت معايا اهي، كأنك حاطط فلاشة بالظبط، مفيش تقطيع، مفيش تأخير في الصورة. كابل الموبايل يكون كابل الموبايل الأصلي، أو تجيب كابل بيقرا داتا اهو. صورة الموبايل على الشاشة. يبقى ده الميرور لينك كيا سيراتو مع الموبايل. ميرور لينك من الموبايل على الشاشة 3008 في سيراتو 2010، شاشة ويندوز او M5 اهي. بعد ما ركبنا الشاشة 9 بوصة الدبل بيس 3008 في سيراتو 2010، نجرب المارشاليه كده. قرب، دي الكاميرا الخلفية تمام. معنا صاحب عربية استاذ حازم. استاذ حازم، ايه رايك في الشاشة اللي ركبناها النهارده مع الكاميرا؟ تسلم ايدك يا عم حماده، بسم الله ما شاء الله. والمالتي شغال؟ كل حاجه تمام، كله تمام؟ شغاله تمام. وشكل الشاشة في العربية؟ الله يبارك لك بصراحه ممتازة؟ ما شاء الله ممتازة. مبروك عليك. الله يبارك فيك يا عم حماده. اللهم بارك. حبيبي يا باشا. ودي كانت الشاشة ال9 بوصة الدبل بيس 3008 في سيراتو 2010. نشوفكم في فيديو جديد.